السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. رئيس الحفلة المبجل، أساتذتي الكرام وإخواني في الله، سأقدم إليكم مقالة وجيزة حول موضوع شبهات أهل القرآن وإزالتها. أيها السامعون، نحن نقسم شبهات أهل القرآن على قسمين: الأول شبهات أهل القرآن العامة، والثاني شبهات أهل القرآن الاعتقادية. شبهات أهل القرآن العامة وهي كثيرة، أذكر بعض الشبهات إن شاء الله. الشبهة الأولى: إن القرآن كاف في أحكام الشريعة، والقرآن قد اشتمل على الدين كله بجملته وتفصيله، فالسنة لا حاجة إليها، مستدلا بهذه الآية: ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء، إلى آخر الآية. الرد على هذه الشبهة: لا شك أن القرآن شمل أصول الشريعة كلها، وقد فصل بعضها وأجمل بعضها، وإنما جاء المجمل في القرآن بناء على حكمة الله التي اقتضت أن يتولى رسوله صلى الله عليه وسلم تفصيل ذلك المجمل وبيانه. وإذا كان أصحاب هذه الشبهة يزعمون أن القرآن قد فصل كل شيء في الدين، فلنحتكم وإياهم إلى عماد الدين الصلاة. أين عدد الصلوات الخمس المفروضة في اليوم والليلة؟ وأين نصاب الزكاة وغير ذلك؟ الشبهة الثانية: السنة ليست وحيا من الله. يقول برويز: أن يعتقد أهل الحديث أن نزول الوحي من الله إلى نبيه صلى الله عليه وسلم قسمان: وحي متلو ووحي غير متلو. الأول هو القرآن، والثاني هو حديث الرسول صلى الله عليه وسلم. أن وحي الأحاديث قد أتى له مثيل بمئات الألوف من الأحاديث الودعية، دليلهم يدل على أن السنة ليست وحيا من الله، مثلا مسألة تعبير النخل وإلى غير ذلك. الرد على ذلك: الواقع أن الأمة المسلمة مجتمعة سلفا وخلفا، وإلى أن تقوم الساعة على أن السنة النبوية المطهرة وحي من قبل الله إلى رسوله صلى الله عليه وسلم. والدليل على أن السنة وحي من الله إلى نبيه صلى الله عليه وسلم من القرآن الكريم. قال الله تعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقال تعالى في موضع آخر: ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين. وأما ما زعم برويز من أن تقسيم الوحي إلى المتلو وغير المتلو مستعار من اليهود، فهي دعوى مرفوضة لأنها مجردة عن الدليل. ووجود هذا التقسيم للفرق بين الوحي القرآن ووحي السنة، وقد استند العلماء في اختيار هذا الاصطلاح إلى قول النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه، إلى آخر الحديث. وأما مسألة تعبير النخل فهي مسألة ترجع إلى التجربة والخبرة، فلا علاقة لها بالوحي من قريب أو بعيد. الشبهة الثالثة: لم تكن السنة شرعا في عهد النبوة، لكنه احتاط بكل الوسائل الممكنة لكتاب الله ولم يفعل شيئا لسنته، بل نهى عن كتابتها: لا تكتبوا عني غير القرآن، إلى آخر الحديث، كما قاله أسلم جراجبوري. والرد على ذلك: قال أهل العلم: هذه شبهة لا تبني على العلم والمعرفة، وإنما على العناد والباطل. والأدلة على تدوين السنة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. وفي حجة الوداع: فليبلغ الشاهد الغائب. وأما شبهات أهل القرآن الاعتقادية وهي كثير أيضا، منها الحياة البرزخية، وقد اتفق القرآنيون على إنكار الحياة البرزخية جميعا، كما قاله أسلم جراجبوري وبرويز. دليلهم العقلي: إن الموت اسم لانقطاع الروح عن الجسد، والجسد الذي فارقته الروح جماد لا حياة فيه ولا إدراك، فتعذيبه محال، ومن شك في ذلك فليحفر قبرا بعد دفن الميت فيه،
فلن يرى إلا جسدا عاريا عن مثوبة العقوبة. الرد على ذلك قال أهل العلم: ليس من المعقول أن ننكر كل ما خفي عن الأنظار ونحكم بعدم وجوده بداهة. فهل ننكر وجود الجن لعدم رؤيتنا، أو ننكر الملائكة المقربين لعدم إبصارنا؟ كما قال الإمام الغزالي: اعلم أن المتيقظ بجنب النائم إن كان لا يشاهد الحية التي تلدغ النائم فذلك غير مانع من وجود الحية في حقه وحصول الألم به، فكذلك حال الميت في القبر. دليلهم النقلي كثير، نبين واحدا إن شاء الله. قال الله تعالى في القرآن الكريم: قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ويقول الحافظ أسلم: والحياتان هما حياة الدنيا وحياة يوم القيامة، أما القبور فلا حياة فيها. فظهر أن فترة البرزخ لا حياة فيها وفق نص القرآن. أخيرا ندعو الله تبارك وتعالى أن يوفقنا جميعا لإطاعة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.